السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا كاع غاية. ربي يحفظكم، الله يقدركم. toujours الصلاة والسلام على الحبيب، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. الله عاصمه، جبريل خادمه، البراق مركبه، المعراج سفره، وسدرة المقام والمقام وسدرة المنتهى مقامه. خاوتي، رانا في الطريق رايحين ان شاء الله الخدمه. راه ال week-end اليوم، تخدم، لازم تخدم السبت والحد. لا ما تخدمش السبت والحد خاسر في l'affaire خويا. نبداو بالسؤال الاول. واحد قال لي انا لاباس بيا، نحوس نجي لامريكا. قلت له انت كي شغل واحده بالحجاب راك بتقلع على الحجاب. bon زوجه، واحد قال لي شحال تصور شحال ما تصورش، معليش ماهيش مشكله. هنا في امريكان الى هنا يخلصوا ب5 ايام حتى 6 ايام، قليل اللي يخدم 7 ايام. وما نتمنىش الخدمه تاعي تاع tire shop. tire shop هي vulcanisateur، ما نتمنىهاش خاطر تخدم تحت الشمس، ما غاديش تريح وما غاديش تعلم وما غادي دير والو. انا غير محتم عليا دي 3 semaines اللي بقات لي فحت. زيد قال لي امريكا واش تطلب؟ امريكا تطلب l'âge، الصغر. اللغه ما يهمش اللغه فين، خاطر اللغه هنا ما كاينش اللي يهضر l'anglais مليح. هنايا الاسبانيوليه بزاف، لغه anglais ولا اسبانيوليه اللي عندك ارواح. لازم يكون عندك الجهد، تكون شاب صغير، تكون عندك حاجه ديرها، pizzeria، تكون boulangerie، baker كيما نقولوا هنايا، تكون دير اي حاجه، اي حاجه. ثالثه، ما تعلقش السعاده تاعك بامريكا وتقول ندير وندير. بالك احرز تقول ندير وندير، اعقلها وتوكل على الله. عيش اللحظه، عيش اللحظه. راني نط، الحمد لله يا ربي. اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن البخل وغلبة الدين وقهر الرجال. الحمد لله، بقات لي ساعه ونص نوصل الخدمه. الحمد لله، راني sacré بصح ندمر. الحمد لله. قال لك اصبر يا خويا، رانا صابرين. اصبر، لا تقلق، لا تيأس، رانا صابرين وما غاديش تلقاها مليحه، كذب عليك. نرجعوا Coward Man. Coward Man تعرفوا شكون هو؟ لامين خليفه. Coward Man عنده غير عام ونص في الامريكان، قال لهم عندي 13 عام. كذاب، ما عندوش حتى 10 كلمات en anglais، ما عندوش. dernièrement les Algérois داروا له زعما حلقه كبيره كي شغل سدرة المنتهى. كلمة الصلاة على النبي ما كاش، قالها واحد برك. كلمة الصلاة على النبي ما كاش. هو الشافع هو اللي غادي يشفع لك. ما كان لا امريكا شي كان لا لندن، كاع كيف كيف، كي امريكا كي لندن كي امريكا. à part كل ما تخدمش الالمان، la Suisse، اسبانيا تاني فيها الهيداج فيها الهراج، بالك تحس روحك بلي à l'aise. بصح الانجليز والله ما تكون لك. انا قادر غدوه ندير l'escale في الانجليز ونعيش حراق، ما نعيش حراق، والله ماني عايش حراق في الانجليز. ويا لامين خليفه بركه ما تكذب. يسموها ال ID ماشي ال idea. ال ID انت ما تدخلش بال driving license. تكذب تكذب تكذب، ما تكذبش ما تكذبش يا لامين خليفه. انا كنت طيح معايا في ال live، بصح انا ما نتمناش باش نطيح معاك. مش كيما بعض الناس راهم يجروا باش يطيحوا معاك، باش يديروا ال buzz، باش يطلعوا نسبه المشاهدات. خاطش علاه؟ انت انسان تافه وانت you are coward man. شكون يتبع؟ غير التافهين. جميع اللي راه يبحث وينبش كل دجاج على النزاله. انت تافه، انت تافه. انا جبت اسمك باش ما تكذبش برك على الناس وقول لهم la vérité. الحياه جد ضنكا في امريكا. تقدر تصور 20 مليون بدراهم لا في البلاد، ما نكذبش عليك، تصور حتى 600 دولار في 6 ايام. انا راني مباطاي، نخدم tire shop، نخدم la mécanique، نحول بنوات، السيد عنده auction مزاد علني، نغسل الواطع عادي. خدمتي كاع اللي خدمتها في البلاد نخدمها هنا، الحمد لله. لازم تباطاي بلا كواعط، لازم تباطاي. بصح ما تكذبش على الناس خويا، ما تكذبش. وانت اللي راك جاي، اروح بصغرك وروح بشانك وبقدرك وروح بدينك. دينك ما تنساش، خاطش علاه غادي تسبل في صوالح هنايا. انا كيما الحمد لله، الحاجه اللي شربتها على ذا التونسي والمروكي هي الصلاه تاع الجمعه. الحمد لله يا ربي، هما بروحهم يصلوا. خاطش علاه عنده كاميرات وعنده ديك اللي تخلص اوتوماتيك، ما يحاولش عليه كاع، يجي عاود يدير reverse camera يشوف شا كاين شا ما كاينش، و même عنده كاميرا في ال portable، راك فاهمني. هذه هي امريكا خويا. خلاص القول، تكون صغير، تكون شويه دراهم، تكون craft، الحرفه، surtout الحرفه جماعه، surtout الطولي. الطولي حاجه قليله هنايا، طولي حاجه قليله. ارواح والله غير تخدم على روحك، دير شويه دراهم. واللي ما عنده لا بويه لا ما يجي يحرق الفيزا على روحه. اللي ما عندهاش بويه وما عندهاش امه، عمومه ماتوا، طفرت فيه، كل شيء راح له، غير واحد حرق. اخدم اللي كتبها لك ربي، يقول يا ربي قدرني باش ندير هذا الشيء. انت خاصك سكنه باه تكملها، ارواح هنايا. خاصك 100 مليون، 200 مليون، ارواح هنايا. على بالي باللي في البلاد ما تقدرش ديرها. انا راني نخمم، انا راني حاير في روحي. كل زعما نرجع للبلاد باش نرجع 100 مليون كش ما تقضي لك في البلاد. اما هي تروح لاوروبا الشرقيه تتزوج، خاطش علاه تعيش قليل وبسيط وما تروحش للبلاد ولا ما تروحش للانجليز تعيش حراك. انا نروح نعيش الانجليز، تدبر عليا من 2011 وانا نهاجر، تدبر عليا تقول لي عيش حراك في الانجليز. مقود انت، تبقى حاسبني اليمين. اليمين ما يعرف يدير والو. جماعه، اليمين خليفه هذا ما يعرف يدير والو، يعرف كلمه تهبط ويعرف يطيح ويكفر بربي. هذا ما يعرف مسكين، والله يهديه والله يصلح والو، ما عندوش المهنه، ما يقدرش. هذاك يخدم طولي. هذا كان delivery ماشي delivery، delivery ال D ال E كي تكون في ال débit ينطقوها A، delivery debit card، فهمني يا لامين خليفه؟ اتربى وتسقم وتنعم وصلي على النبي خويا، بلل لسانك وعطر فمك، perfume your mouth to peace be upon him. ما تكذبش خويا. وراه جا البيس، السلام عليكم، ها البيس انايا كل شيء بالدليل. هاو جاي البيس، ها وين، الحمد لله ما قار علاش بزاف. ها وين البيس، السلام عليكم، ربي يحفظكم، تهلاو في رواحكم، الله يقدركم ان شاء الله.